السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم بوصفة عصير موخيطو يجي خفيف ومنعش. بالنسبة للمقادير، نستعمل عصير ليمون يكون مقلاصي، نستعمل 7 ورقات نعناع تقريبا، ونستعمل كاس سكر. نجيب طاس تاع روبو ولا جيبي bras mixeur. نحط في الاول الكاس تاع عصير الليمون، من الاحسن يكون مقلاصي. نزيد تقريبا، درت انا هنايا 7 ورقات تاع نعناع يكونوا متوسطين في الحجم، وندير كاس غير ربع سكر. هي الوصفة الاصلية يديروا فيها كاس سكر، انا نقصت شوية حلاوة، والسكر دائما الاختيار يبقى لك، هي في الاصل يديروا كاس سكر. ندير نص كاس تاع الماء، نديرو مع الخليط ونديرو ينطحن. كي نشوف بلي هذاك النعناع نطحن مليح، نطحن bien ومتازج مع كامل المكونات وتبدا la couleur خضراء، نضيف ريتله تاع الماء، بمعنى انه موخيطو هذا تجي فيه ريتله تاع الماء. نشعل الروبو حاجة خفيفة قيس 5 ثواني باش يمتزجوا كامل المكونات، ويكون عصير موخيطو تاعنا واجد. والرغوه اللي تشوفيها من الفوق هذيك دلالة على انه موخيطو نجح لك. شهية طيبة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر مع وصفات اخرى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.